قد عينه قوية بنادم وحوه. يا الله. يذكر الله بس بساعة البلوى. اي والله. يرجع عالدرب بس من عثرته يقوم، وبس يصح له يظلم بقسوة. والله صحيح. ويدور من الله يعذره عن الأخطاء. وين؟ وهو يسوي سلب الكل شي ما سوى، ما يدري اتجاه القبلة صاير وين، بس الرب دوم يوجه الشكوى. ليش؟ من كل العجايب أعجب الإنسان. اي والله. عنده النزوة حلوة ويحكي بالتقوى، ما تقدر تعرفه وتدري بيش يريد، ما يحب اللبن بس ياكل القشوة. ليش؟ مستقوي وغشيم ومن يطيح يضيع، وياهو يدور بقاع النهر حصوة، على اجتافه سمل من كل كتر مرقوع، وتلقاه بالفقر يتهم لك الططوة. ليش؟ يعجبك بالعقل وبوقت الاخبالات يطلع اول وباثنين القدوة. قدوة. ما تحزر جناب العاقل المجنون. نعم. متواضع سفح مغرور للذروة، ما يستسلم بحرب الأناهينوب، وبنفسه يسلم نفسه للشهوة. يا الله. ما يوصل بشر للشهرة لو للبيت إذا مو بالمقابل ياخذ الكروة. اي الكروة. من يربح يقول الدنيا تسوى هواي، من يخسر يقول الدنيا ما تسوى. من يربح يقول الدنيا تسوى هواي، من يخسر يقول الدنيا ما تسوى. كائن من تناقض يمشي فوق القاع، حجي وحجي لكن ياخذ الرشوة. شوف شوف. اللي نصحه، اللي نصحه بشرط يعتبر عايل بي، وبمركز الشرطة يسجل الدعوة، بس يلزم له سلطة وينقلب فرعون. نعم. بس يلزم له سلطة وينقلب فرعون، وهو انسان لا حول ولا قوة، لا يتأدب بكوفيد 19 ولا بالمدري ايش ومدري. لو تخلص عليه الكورونا. لا يتأدب بكوفيد 19 ولا بالمدري ايش ومدري يا هو، ثق ما يتعظ بس من يشوف الموت. والذكرى الأخيرة تصير مو حلوة، الذكرى الأخيرة تصير مو حلوة. جميل.